Bisous bisous. هذه ياك دي زوينة. بيزو. زوينة رشيدة. شي واحد يطحنها ويديرها في الفريغو. شحال ماما؟ صافي غير هو غير يربح. هادي زبنة زوين. هادي هي الطمقلي. هادي مسلوقة بيضة الصديق والحمرا نقلي. عمر رشيد عمر رشيد. واش نقليه واش 6 كيلو راه بدها. ها. اصبر اصبر. نقول لهم شحال ياك ايوا. لا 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 ما عرفتش قدام شي مشكل. هاك ديرو. شحال كيدير؟ شحال كيدير؟ نجربوه. وهنا البنات دزت ناخذ الزيتون غير بالصدفة، لقيت هذا المحل هنايا حدا ميغادور في الدرب ديال ميغادور بالضبط، طريق عين شقف. عنده زيتون زوين. حنا والله العظيم ما عندناش محلات ديال الزيتون بزاف، ايوا فاش كنلقى شي مول الزيتون يعني بالصدفة كنبغي نجرب عنده الزيتون. كاين اللي كنلقى عنده ديك الزيتون داير فيه السوده بزاف ما تقدريش تاكليه، ولكن هذا عنده زيتون زوين والله العظيم جربته غزال. وتا زيتون كحل عنده زوين. هانتوما كتشوفوا معايا كلشي عنده نقي، كلشي عنده مزيان، كلشي مرتب. عنده حتى الحلوة الشباكيه، عنده الخليع كما كتشوفوا معايا، عنده التمر، عنده الشباكيه بانواعها، ليمون مصير، اي حاجة مرقده عنده، القوق مرقد عنده، يعني كاع الحوايج اللي كيترقدوا راهم عنده داكشي زوين والله العظيم زوين. بريوات والفقاص، ديك الفقاص الصغير الحار عنده، سميتو ديك الزيتون مرقد الاخر اللي بلدي، يعني اللي ما عرفت شنو كيقولوا. المهم تبارك الله انا اكثرية العام غير الزيتون، لان الزيتون الا لقيت شي محل كنلقاه بعيد، كيخصني نمشي بعيد. هذا لقيتو زوين ومازال قالك غادي يحل محل اخر تما غير في طريق عين الشقف حتى هو حدا ميغادور. وراجل زعما متقي الله وداكشي عنده نقي، نتمنى تمشيو لعندو وتشريو من عنده وتجربوا. المهم انا دابا هذا اللي وليت كنمشي عنده، كنت كنمشي عند واحد الساعة كيجيني بعيد، دابا هذا اللي كنمشي عنده، نتمنى تمشيو عنده.